هرحبوا. شكلي انا بدخلكم كل حلقة، بدخلكم حرب شي direct حرب. رد فتح ال portal، وين فتح المرة؟ بس يكمل وين كان ترى. بشوف وين بيوصلنا. لحظة، انا مسوي لي حشرة الصوت. تري تري تري، خلكم معي شوي، ركزوا معي. sound effects، ambient. okay، خلينا نذبحهم الحين. بس الحين اظني اروم اذبحهم. بشوف شو بيعقول، بيعقولي شيء ولا ما بيعقولي؟ كم باقي؟ 12. وين ال portal مالهم؟ ال portal مالهم وين؟ وين صار ال portal؟ هذا هو. okay، خلنا نجرب نذبحهم كلهم هالمرة. بس يجون معاهم skeletons ترى، مش بروحهم. ها، بس الحين اظن ها كل الباقي منهم. خلنا نشوف الحرب هاي. افا، في dwarf مات. ما عليه خسائر حرب. تعالوا ذبحوا هذا الخايس. هذا اخر حبة، اخر حبة ذبحوه. 25 استوى. شو السالفة؟ بيزيد عددهم كل شوي. شو ذبحوهم، ذبحوهم، عندكم سلاح، ذبحوهم. خليه يجون اسرع. اذا حد بعيد بيه. 30 ما يخلصون. ها ما يخلصون. بس ما اعرف بيعطوني شيء ما بيعطوني شيء، منهم فايدة ولا ما منهم فايدة، ما اعرف صراحة. بس وصلنا من 30 26 شيء من 30. بس ترى ياس يعطونا موارد على فكرة. لحظة، اذبحوا هذا قبل لا يختفي. بس okay، شيلوا سامانه وروحوا. تعال، ما اعرف شو بالضبط يعطوني هاي، لكن هي صورة زومبي ما عليه، بيريح نفسية، ما عليه. علق صورة زومبي ما عليه، واضح جدا انه بيعدل نفسية. انا شو كنت بسوي هالحلقة؟ كثر الدفان اللي هني هني. ايوه هذيل هم، هذيل اباهم حق traps، مكانهم perfect. بسيط غنم عقب. بس الحين شو؟ لان انا اصلا تقريبا فتحت ال fence، ال fence فيه باله. ايه ها شو قاعد يسوي؟ بيت ابوك وانا ما ادري انتي تهجم. تعال دقوا يعني دق. عم جالس اسلحكم من متى انا؟ في حد عنده قبل الحين؟ لا. انت قاعد اسلح فيكم. يلا دقوا. عيزوني ونعطيهم سلاح. عيزوني، تعرف شو عيزوني؟ تعالوا انتوا هني. ذبحوا هاي. انا اليوم ابى هالمنطقة اسوي لها مسح شامل. بس مجرد المسح. انتوا بعد ما بخلص skeletons، انا already عندي portals وايد مش فايق لكم. اقول لكم مش فايق لكم. هال game ما بخليكم. تكون ال game الماضي ترى خليتهم، كنا محتاجين شوي موارد، كان الخريطة سهلة وامورها طيبة. يا حبيبي شو عق؟ يا حبيبي شو كل هالسامون؟ شو كل هالسامان اللي يعني gold؟ ما اعرف شو كل هالسامان. ايوه witch finger cookies cake يا حبيبي، فطاير ودنيا يلا بدلعكم الحين فطاير. ايش تبون بعد؟ ايش تبون؟ ايش تبون اكثر؟ equip miner. تعال يود هذا على الثيم مرة واحدة، مش غلط يعني ابدا. يلا تعالوا مسح المنطقة مسح شامل. لحظة، craft skull bones. خبز جماجم. انزين بغيت انا خيوط 6 كفاية، وايد كفاية. بعد بنسوي منهن trap. نبا قفل، القفل الموضوع بسيط. كم trap اسوي ما اعرف، بس اظني غلط صرفت كل الحديد. لا okay اسوي 3 traps، ما بيكفيني 2 trap بروم اسوي، بس 2 كفاية. انزين 2 ولا 3 بروم اسوي، 3 بروم اسوي. عندي grain ها من الفيران، الله يخلي الفيران ما قصروا الفيران. كانوا هم يسرقون سامان ما اعرف من وين، وانا يجمع فيه. بس هاي شغلتي، اصير جبت لهم يجمع السامان، جبت لهم يجمع السامان، جبت لهم يجمع السامان. هاي شغلتي بس، هاي بس اللي اسويه. الحين بيستوي كالتالي. بني غنم هالبوم يخرب بيته، ما داني شكله يجيب المرض. دقوه بس خساير في هالزفي. بعد يفتحون portal من عند ولا ما يخصه؟ ما اتصور يخصه، بس براقب هل بيطلع. اذا دقيت اللي اشترى بيطلع ولا ما بيطلع. 0 من 21. اظني ال reward اللي استلمته هني على كم اذبح من ال wave. ها هلا نشوف. وين ال portal؟ سكر اشوف. يوم الصوب الثاني. شو يفتح عشوائي هو ولا شو؟ زين قول يا الشوكة هاي، ابى اعطي حد الشوكة هاي يضرب فيها. والله فنانة. استوى اللي عندي شوي اقوى يعني، سوى منهم خير. اذبحوا هذا الخايس يعني اقسام ماني برا الحين، مو فايق له. زين يلا بعد wave. استوى tower defense هذا ترى على فكرة، نضارب waves ورا waves ورا waves، بس احسن. اكشن جميل. يا تخرب الزرع، ذبحوه قبل لا تخرب الزرع. نبى زراعة ما ننهى. يلا بدينا محصلين رمل بعد تخربه بعد. okay الحين 18. الحين portal اللي عقبه وين بيفتح؟ ايوه هني، شوفوا هني شيرة، هني شيرة. okay باقي لي افا ما لحقت، ما سويت clear كامل. 21 حبة ما سويت clear. هل بستلم reward؟ كلام ثاني. اها اظن ال reward مو وراها شغله. ها خلينا ندمر هاي او ندمر هاي بس، واشوف اذا بيطلع من عنده ولا ما بيطلع. خلينا نصير نصيد شوي الاغنام. portal هني، trap trap trap. خرب عيوني يحطون trap ات. زين لحظة، انا احط كلها trap ات. لحظة، craft نبغى scissor. نبغى scissor، نبغى scissor، نبغى مقص، مقص. ما عندي حديد امسك، ما عندي حديد. اقول بذبحهم هايل، بذبحهم، ما منه فايدة، لازم اذبحهم. لأنه محتاج أسوي مكان المزرعة أول. بشيل تراباتي وعقب بتفاهم وياهم. لا ما مأذيني بشي، خلهم، خل اسوي ريموف تراب مالي بس. شيل ال trap ات، traps مالي من مكان. Okay يا حبيبي، الدرب اللي بيرجع له بيصيح. تعال تعال، كم مسطل في portal تحت. انزين الحين الهدف نزين مسار rope. كم عندك؟ سوي مشكلة. نبى nail، نبى ورق، نبى green، نبى planks، نبى حبل. 4. خلنا نصير نسوي nail. كم عندي؟ 10. كم واحدة من هاي نقدر نسوي؟ بسوي 7 قال لي. زين بنحطيه هني. بسوي هاي المكان مزرعة. بس مزرعة، ابى اسوي مزرعة من هني لين هني بس غنم. ابى اشوف كم fence اقدر احط لي وكم غنمة بتستوي. نشوف، مش خسرانين نحن شيء. غنم ترى موجود في الخريطة، بنحط عند حراسة قطو ولا كلب وخلاص. عندي بس ما اذكر هذا بيت القطو ولا الكلب كان. تبون الصدق؟ من صدق صدق يعني ما اذكر. بس سوينا الموسم الماضي، تقدرون ترجعون الحلقات اللي ورا بنشوف شو كان بقضية. بفتح لنا portal الحين بعد شوي. شوف خله هذا بحاله، يصير واحد معلق تحت يحاول ينط نفس الاهبل. Okay بيت الكلب، بيت القطول الكلب هذا ما حد، واحد فيهم. هذا اللي بيحرس، هذا اللي بيحرس لي. عقب هالشيء نقدر نروح. وين planks؟ عندي خشب؟ ها لا، سويت كل شيء بالغلط. طب عندي وايد خشب، مو مشكلة، ما عليه ما عليه، بقص على عمري شوي. الحماس الزايد يجيب العيد. الحين بيقعد يسوي planks مسكين والله، سنتين وهو يسوي planks. اهم شيء نحط المزرعة الأساسية عقب نكبرها، ترى مش قضية. بس اظني يبالي حبتين ولا حبة غير fence، وبنروح نسوي catch خفيف. الله يستر من هال portal، انا احس انه مش 100% بيكون الوضع okay في ال portal هذا. عندنا forest، من اللي يبغى نسوي يبغى planks، عندنا ويب جديد، يبغى مقصات. فشو بسوي؟ لان انا ما عندي شيء بصراحة. للأسف ما كنت بسوي الحركة، لكن بستعجل بعض أمور، بستعجلها. لأن الهدف من المزرعة مصدر مستدام. حلو، ها شوف وين طلع عليها. زين، مصدر مستدام. وإذا ما عندي مصدر مستدام تكون معانا. انزين انزين نحط التراب مش هني، لا ما في مكان الغنم محشور فيه. Okay، ها مكان جيد حق trap. طيب في الغنم هني، واحد هني، واحد هني. واخر شي اخاف مي من هناك، تعرفون النحاسة هاي اخر شي في العالم. بس هذا catch، هذا كاتش، هذا ريموف، هذا ريموف، وهذا ريموف. توكلوا. بس حتى ال trap ترى عليه عمر افتراضي على فكرة، لازم تنتبهون للشغلة هاي. يقول لي no scissors. يا ابو الحديد اللي هني هاي. كم مقص اروم اسوي؟ بسوي. 5 بس. Okay، جاء على 5 صراحة. نبى نمتد نحن هذا الاتجاه. هالناس الفاضية تجي تشتغل هني، عندي ناس فاضية، ما قاعد احط كل الموارد مكان واحد انا. يا حبيبي وين راح؟ شوف ready ready. ناقصني rope. Okay، نسوي مقص الحين. Cut. انا ما صار مسدام، بيتم عندنا الحين على طول. شو هذا شيء تيس هني بعد خروف. هاي شوف هذا بيصير صوب ثاني اكيد، مستحيل ما يصير. بس شل ال traps مالنا، شوف ال bucket اللي يعني. شو هذا؟ Chest، هذا chest صح؟ ما احطه للحين، خليه يحطيه قبل تشوفه. شكله فنان. شل ال trap مالنا، توكل. انزين الحين rope صرخوه هذا. انزين ليش ما عندي؟ Replace blocks. حطي لنا torch هني، torch هني. حلو. كم trap عندي؟ 4. نجيب trap وين؟ Portal هني، نقلنا trap هني، trap هني. بكل بساطة بيدور نفس المكان، بس ما يبغى حتى هذا catch. Catch يلا ممكن تون عندي portal جاي قريبا. ايوه سلام. لا لا الحين شوي بيكون في حرب قوية. حرب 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 ال portal. كان المفروض وقت الحلقة خلص، لكن بخلص هاي الحرب الصغيرة هاي. بس خلاص انتهى هذه الحرب. في واحد هنا. سيروا لدقوا عينه، يطلع منه شيء ما تعرفون. المهم سوينا المزرعة، وهذا كان المفروض وقتنا الحلقة بصراحة يعني، فما بطول الحلقة أكثر، لأن كل مرة أقول ما بطولها أطولها، كل مرة أقول بقصرها أطولها، والسالفة لا أول وما لا آخر، والسالفة لا تنتهي، كل مرة نفس الحال. نشوفكم في حلقة قادمة إن شاء الله على خير. السلام عليكم ورحمة الله.